دعاؤه عليه السلام إذا ابتلي أو رأى مبتلى بفضيحة بذنب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم لك الحمد على سترك بعد علمك، ومعافاتك بعد خبرك، فكلنا قد اقترف العائبة فلم تشهر، وارتكب الفاحشة فلم تفضح، وتستر بالمساوي فلم تدلل عليه. كم نهي لك قد أتينا، وأمر قد وقفتنا عليه فتعدينا، وسيئة اكتسبناها، وخطيئة ارتكبناها، كنت المطلع عليها دون الناظرين، والقادر على إعلانها فوق القادرين. كانت عافيتك لنا حجابا دون أبصارهم، وردما دون أسماعهم، فاجعل ما سترت من العورة وأخفيت من الدخيلة واعظا لنا، وزاجرا عن سوء الخلق واقتراف الخطيئة، وسعيا إلى التوبة الماحية والطريق المحمودة، وقرب الوقت فيه، ولا تسمن الغفلة عنك، إنا إليك راغبون، ومن الذنوب تائبون. وصل على خيرتك اللهم من خلقك محمد وعترتي الصفوة من بريتك الطاهرين، واجعلنا لهم سامعين ومطيعين كما أمرت يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.